طيب، شحال جيراننا، يعني تونس والمغرب، شحال يصدروا الى الخارج؟ كم؟ تونس والمغرب يصدروا حاليا حوالي بمبلغ بحوالي 45 مليار دولار. يعني تصور اذا عملنا مقارنه، مليار، 25، 45 مليار، وهذا 45 مليار ما جاتش، ما طاحتش من السماء. هما ما يصدروا لا نفط ولا غاز، يصدروا ثياب، يصدروا مواد غذائيه، يصدروا، يصنعوا في بلادهم ويصدروا. يعني الصادرات نتاعهم متنوعه، وصبحوا يعني كل دولار اللي يربحوه نتيجة العرق نتاعهم والتعب نتاعهم، يعني واحد ما ينحيه لهم. ما همش مرتبطين بالريع، بالنفط. بالاسعار، بالاسواق النفطيه. يعني ما همش خايفين، هما تعبوا، ولكن اليوم دخلوا في المليح كما نقولوا، معناتها من رايحين يزيدوا في الصناعة ويزيدوا في الانتاج ويزيدوا في التصدير. شحال اللي لازمنا احنا من سنوات باش نلحقوا هذا اذا الحد كان هذا؟ عارين على ذرعينا من اليوم، بداية من اليوم، واذا كان خذينا بعين الاعتبار الحاله، حاله الاقتصاد نتاعنا والصناعة نتاعنا، ربما 50 سنة باش نلحق الدرجة اللي لحقوا لها هما الان. هذا خارج قطاع المحروقات، واذا ما عرفناش كيف نستعمل الموارد اللي ما زالت عندنا الحمد لله، اذا ما كان فيه اعاده نظر في l'organisation générale de l'économie، وهي مرتبطة بالسياسه، بلا شك يعني رايحين الحيط.